ومتى بيحريك هذا الفيديو بالكامل باستخدام ترجمات يوتيوب بس. واذا لم يكن نشوف اي شيء الان بذا يعني انت بحاجه لتشغيل الترجمه. بدي احاول اعاده تشغيل الفيديو ايش بيظهر لك الان. من المحتمل ان يتسبب ذلك في تاخير جهازك، لذلك اعتذر مسبقا. لكن اترك تعليقا اذا نجوت من هذا الفيديو، واذا كان الفيديو بطيئا جدا بالنسبه لك بيمكنك مشاركته مع صديق في قناه ديسكورد ومشاهده المعاينه. هناك بتحنر ولا لتر شينغ لينك ويركس ويمكنك يرينا ناخذ عسكاك بس. فاستقد من تشغيل الترجمات في نافذه المعاينه الصغيره وتتمكن من رؤيه جميع الترجمه بشكل اوضح بكثير من مشاهده الفيديو باكمله. اضرر لان معاينه ديسكورد اصغر، تشتغل بمعدل اطارات افضل وتخلي الصور اكثر وضوحا بكثير. وباكل دي ما زالوا بيشاهدون في وضع للشاشه الكامله. ترين والان بعد ان جمدت جهازك دعني اخبرك عن قناتي المدهشه، حيث ستجدون رسوم متحركه رائعه واشياء مثيره عن يوتيوب، لذا لا تترددوا في كل اشتراك يا رفاق.